انا كنعرف واحد لا يقل راتبه على 60,000 درهم، تيقبط السوارت ديال الطوموبيلات تقريبا 100 طوموبيل في النهار. هذا اقل عدد، لا يمكن الحديث على اقل منه. اللي فوق منه اللي تيجمع واللي تيجمع، هذاك اقلهم تيخرج اكثر من السميك. الا كانت شي وحده زوينة ودايره شي عطر ودايره هذا، تيتفاوض معاها بثمن وتيستعمل لها واحد اللغه، كيقول لها: او انت المكياج ديالك كاع ما تشطرتي فيه وانا ما تعطينيش 10 دراهم. وتيستعمل لها نشرط واش الطوموبيل ولا الوجه ديالها، الله اعلم. المهم عندهم قاموس خطير مدروس، وسيروا قراو داك التدوينات وتشوفوا تتعرفوا هي تشريو الطوموبيلات. ملي كيشوفك صحيح وتيشم الريحة ديال تخلا دارو، تعاون مع اخوك، حنا هي دراوش عارف. الا كنتي شي انسان انيق وشم فيك الريحة القضاء ولا المحاكم ولا كذا، الحاج حنا في العار، حنا في الدار الكبيره، حنا قدام الحيط القصير. هو رجل عون السلطة اللي كتعتمد عليه الدولة واللي تيمدها بالمعلومات واللي كيخدم كل شيء ويتقاضى اجرا لا ماشي قد هذا. ما معنى نقول انا الواحد بالجيل الصفر شكون اللي دارك انا ويقول لي الباشا؟ خص الباشا يحيدوا من تما. الا جاو جوج الشهود وقالوا بان راه كيستدل بالباشا وكيستشهد، يؤذي هذا الباشا، كيأذي القايد عميد شرطه. ما معنى الجيل الصفر حدا الكوميساريه، حدا المقاطعه، حدا هذا؟ معناه الامن ذهب وجاء شيء اخر غير الامن. دابا حدا الكوميساريه كتقول له غنشكي بك، كيقول لك لا تقصرش، كتقول له راك كتستعمل معايا العنف. والله لا استحيي بعض الناس، ناس 70 عام 80 عام تيبيعوا خضيرات وتيجيو ناس يتشطروا معاهم على اللقامه، على البقوله، على الملوخيه، على الحريقه، على فليو كيتشطروا معاهم. ومني كيجي لهذاك اللي واقف متكيلو على الطوموبيل، ولينا كنعطيو زطاطه في البلاد في القرن 21. هذا الشيء خصو يتجمع ويتطوى. ما معنى يحل واحد مخبز الله يخليك ويبيع الخبز بدرهم 20 عنده 4 ريال، خصو يبيع 10 الخبزات عاد يدخل ثمن العساس اللي واقف له قدام الباب. انا نبيع 10 الخبزات ومخدم معايا الناس وكنخلص الضريبة وكنتحرق بالحرارة، ويجي واحد عنده في السيرة عامين د الحبس، جوج شرطات في الوجه ديالو، نعاله مثقوبه، واحد الحوايج رتا، ويدي قدامي الفلوس. علاش نحل انا هذا الفران؟ حتى انا نمشي نقلب على اللي حل ونقول له انا ندير عندك عساس. هذه مرافعه. نستنى في هذه البلاد. هذه.